دونك اجي شوف معايا هاد ليكزامبل. عطيتك ان انسامبل دي زيكزامبل بلوتو، غادي عطيتك ان انسامبل دي زوبيراسيون. دونك غادي نحاولوا نخرجوهم انسامبل باش ان شاء الله في الجروب ديال الواتساب غنخلي لك ان اكزرسيس غادي تخرجو وغادي نصحو معاك في الكونت ديال الانستغرام ان شاء الله. داكور، يلا تبع معايا. دونك باش نشوفك واش فهمتي، وجد حداك واحد الورقه وستيلو ياك والبلون كونطابل وكالكولاتريس باش تحاول اننا نصوبوا لو كونت ديال لا بنك من خلال هاد لي زوبيراسيون كاملين. دونك كل اوبيراسيون غتاخد لو كونت ديال لا بنك وغتشوف فين غيكون، واش في الديبي ولا في الكريدي. دونك انت غتصاوب لو كونت ديال لا بنك. تري بيان. دونك عندي هنايا اول اوبيراسيون باش نشرح لك ليكزامبل ليكزارسيس بلوتو ولا ليكزامبل. هادي سيت اون ابليكاسيون اللي هي كتبراتيكي ليكسبليكاسيون ديال الكور. دونك هادي هي لا مانيير ديكسبليكاسيون، هادي هي لا بروسيدور وهادي هي لا تكنيك باش كنعطيو باش كنقري انايا هاد لي كور د لا كونطابيليتي. داكور. دونك ليكزامبل بغينا نصوبو لو كونت ديال لا بنك. اش عندك هنا في لي زوبيراسيون؟ نهار واحد في شهر واحد لو سولد ديال لو كونت بانكير ديالك ولا ديال الشركه كاين فيه فلوس ديال 10000 درهم. داكور. دونك انت ولا الشركه مشات طل على لو كونت بانكير ديالها في لا بنك لقات فيه 10000 درهم. دونك هاد 10000 درهم واش سولد ديبيتور ولا سولد كريديتور؟ فاش تشوف بلا عندك لو سولد دو كونت بانكير دو لونتربريز عندك ان افوار، يعني عندك فلوس في لا بنك. دونك عرف هنا راه عندك سولد ديبيتور. داكور. دونك انت هذا واحد لو سولد انيسيال عندك في لو كونت دو لا بنك. لو كونت ديال لا بنك عندك فيه سولد ديبيتور ديال 10000. دونك عندك هنا في الكونت ديال البنك 10000 هو باش غتبدا لوبيراسيون ديالك، زعما باش غتبدا ليكزيرسيس ديالك. دونك نهار 3 في شهر واحد شنو دارت الشركه؟ L'entreprise a payé un montant de 2000 dirhams par chèque bancaire sur l'achat des marchandises. Donc نتا autant que عندك une société خلصتي واحد المونطون ديال 2000 درهم. باش خلصتي بار شيك بانكير. دونك هذاك لو شيك بانكير هو اللي عندك علاقه به انت باش كتصاوب لو كونت ديالك بانكير. يعني على قبل اش خلصتيه؟ على واحد لاشا دي مارشانديز، شريتي سلعه خلصتي واحد 2000 درهم باغ شيك بانكير على قبل واحد شراء ديال واحد السلعه. تري بيان. دونك انت هنا غادي تحاول تعرف هاد 2000 درهم فين غديرها في الكونت ديال لا بنك، واش في الكريدي ولا في الديبي. غادي نقول لك بلا لا كان عندك اونطري دارجون في لا بنك، زعما لا دخلوا عندك فلوس في لا بنك كديرها في الديبي ديك 2000. الا كانت عندك سورتي دارجون خلصتي ولا خرجوا لك الفلوس من لا بنك ياك، ولا كدير لاشا باغ بنك، يعني راه كدير لا بنك ديك 2000 درهم فين؟ في الكريدي. دونك انا عطيتك لا ريبونس دون مانيير انديريكت، مي ليكزارسيس من غادي نعطي لك راه والله ما نعقل عليك باسكو خصك دير مجهود باش تخدم. داكور. دونك نمشيو لوبيراسيون. troisième opération c'est très simple. Donc le 4 janvier, l'entreprise a reçu un chèque bancaire de 6000 dirhams sur une vente de marchandises. Donc نتا autant que une société توصلتي من عند واحد le client ان شيك بانكير دو 6000 درهم. علاش؟ حيت بعتي لي واحد لا مارشانديز. دونك نتا درتي فونت دو مارشانديز باغ شيك بانكير. نتا بعتي ليا واحد السلعه عطيتك شيك فيه 6000 درهم. دونك واش عندك؟ خاصك تقول راسك واش عندي اونطري دارجون ولا سورتي دارجون. دونك في هاد لو كا عندك اونطري دارجون. دونك فين غدير 6000 درهم في الكونت ديال لا بنك؟ فين غديرها؟ غديرها فين؟ في الديبي. علاش؟ حيت الكونت ديال لا بنك ديالك اوغمونطا، دخلوا فيه فلوس، طلع يعني باغمي لي زومبلوا كاينه لا بنك، و دونك 6000 درهم غنديرها فين؟ في الديبي. نمشيو ل 3 اوبيراسيون. اش كتقول لينا؟ دونك وتبع معايا.
دونك راه كنحس بك فرحتي، والله الا كنحس بك فرحتي حيت فهمتي. دونك تيق فيا ياك باش تجيب 20 ان شاء الله. دونك عندك نهار 6 في شهر 1 لونتربريز شنو دارت؟ a payé. Donc le verbe avoir قال على هذا le verbe avoir في le passé. Donc l'entreprise a payé un montant de 1000 dirhams. شركة خلصت واحد لو مونطون ديالاش ديال 1000 درهم. داكوغ. دونك لونتربريز خلصت واحد لو مونطون ديالاش ديال 1000 درهم باغ شيك بانكير. نمشيو نكملو لوبيراسيون. ها هي. دونك لوبيراسيون ها هي. دونك قال لك هنا ان لونتربريز ا بايي واحد لو مونطون ديال 1000 درهم باغ شيك بانكير. علاش؟ sur une facture de l'électricité. Autrement dit, عندك une entreprise خلصتي لا فاكتور ديال l'électricité ديال الضوء. من شهر شهر لا سوسيتي كتخلص لا فاكتور ديال الماء والضوء. دونك انت خلصتي لا فاكتور ديالاش ديال الضوء باش بشحال؟ ب 1000 درهم. جاتك في الشهر 1000 درهم. باش خلصتيها؟ خلصتيها باغ شيك بانكير. دونك هنا اول سؤال خاصك تسول راسك، ما تزيدش معايا الهضره، واش عندك اونطري دارجون، اونطري دارجون ولا سورتي دارجون؟ كان عندك اونطري دارجون عرف راه غديرها في الديبي. كان عندك سورتي دارجون غديرها فين؟ في الكريدي. تري بيان. هنا كدير لاشا ولا كدير الفونت؟ هنا انت كدير واحد البيمون ديال واحد لا شارج اللي هي ديال الضوء. دونك خرجوا من عندك فلوس دارجون باش تخلص لا فاكتور ديال ليليكتريسيتي. دونك انت عندك سورتي دارجون. دونك ديك 1000 درهم فين غديرها؟ غديرها فين؟ في الكريدي. تري بيان. دونك ها هي لا ريبونس. دونك غادي ندير معاك لا ريبونس. تري بيان. وغادي نحاولوا نساليو لو لايف. غنعطيك ليكزارسيس ان شاء الله في الجروب سور واتساب، ولا غدا ان شاء الله نعطيك ليكزارسيس بعد ما عاودتي هادشي اللي درت معاك باش يثبت لك في لاطيت باسكو الا ما عاودتيش هادشي غيمشي لك. دونك عاودو وحاول تخرج ليكزامبل راسك بلا ما تشوف لا ريبونس اي ان شاء الله راه تمشي مزيان. دونك شوف معايا هنا لا ريبونس. دونك هنايا اول اوبيراسيون كنت قلت لك ان لا بنك عندها يعني بدات بواحد لو سولد في البدايه نهار 1 في شهر 1 عندها في لو كونت بانكير ديالها 10000 درهم. يعني لو كونت بانكير ديالها اوغمونطي ب 10000 درهم. دونك غنديرها فين؟ في الديبي. تري بيان. بالنسبه لوبيراسيون الثانيه نمشيو نشوفوها شنو هي. لوبيراسيون الثانيه شنو قال لي؟ قال لي لو 3-1 l'entreprise a payé un montant de 2000 درهم par chèque bancaire sur l'achat. دونك هنا عندي sortie d'argent يعني لا بنك خرج منها الفلوس، يعني عندي اون ديمينيسيون فين؟ في لا بارتي ديال في لو كونت بانكير. يعني دونك عندي ديمينيسيون. دونك ديمينيسيون فين كتكون؟ فين؟ في الكريدي. دونك عندي هنايا خلصت واحد السلعه شريتها بشحال؟ باغ شيك بانكير 2000 درهم. تري بيان. دونك دابا غنمشيو نشوفو لوبيراسيون الثالثه ديال 6000 درهم ونشوفوها ديالاش. دونك 6000 درهم عندي هنايا نهار 4 في شهر 1 لونتربريز ا reçu لو فيرب recevoir. عقل عليه هادو سو سون دي مو دي تكنيك دي مو كلي باش تحاول انك تفهم لوبيراسيون واخا يكون ما يكونش عندك مع لا لونغ فرونسيز. داكوغ. دونك هنا لونتربريز ا reçu توصلت بواحد لو شيك بانكير ياك ب 6000 درهم سور اون فونت دو مارشانديز. دونك خدات واحد لو شيك بانكير. دونك اوتوماتيكمون الشركه فاش كتاخد ان شيك على واحد لا كريونس من عند واحد لو كليون راه كدير البنكه باش تونكيسيه ياك وباش يدخل عندها فلوس في لا بنك. دونك اوتوماتيكمون عندنا هنا اون فونت. دونك اونطري دارجون ديال 6000 درهم. دونك 6000 درهم عندي اونطري دارجون. دونك لا بنك اوغمونطات. دونك ديك بشحال اوغمونطات؟ ب 6000 درهم. دونك فين غنديرها؟ في الديبي. تري بيان. دونك في الديبي. ها هي في الديبي. دونك راهي 6000 درهم في الديبي. وبالنسبه لهاد لوبيراسيون
الكماله ديالها هو ان لونتربريز خلصت واحد لا فاكتور ديال ليليكتريسيتي باغ شيك بونكير ب1000 درهم. هاي عندي سورتي دارجون. دونك دابا غادي نمشي نحسب لو سولد. دونك اول حاجه شنو كندير؟ خاصك تحسب التوتال ديال الديبي. التوتال ديال الديبي شحال عندك؟ 10000 زائد 6000 هي 16000. ها هي. التوتال ديال الكريدي عندك 2000 درهم زائد 1000 درهم هي شحال؟ 3000. دونك خاصني نحسب دابا لو سولد. دونك لو سولد اش كيساوي؟ غندير 16000 يعني التوتال ديال الديبي موان التوتال ديال الكريدي. 16000 ناقص 3000 هي شحال؟ 13000. دونك 13000 est supérieur à 0. دونك كبر من صفر، يعني اش كنقول؟ بالله عندي ان سول ديبيتور. فاش كيكون عندي ان سول ديبيتور يعني راه التوتال ديال الديبي كبر من التوتال ديال الكريدي. دونك فين كنحط انا هاد ليكار ديال 13000 درهم اللي هو السول ديبيتور كنحطو فين؟ في الكريدي، باش يولي عندي التوتال ديال الديبي اللي هو 16000 يساوي التوتال ديال الكريدي اللي هو 16000. مزيان. دونك الحصه سالات ياك. دونك كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا لو كونط باسكو تري سامبل. دونك نعاود نقول لكم بالله ثقوا فيا، ان شاء الله غادي نزيدو كاملين لقدام. حاول انك تبريباري، واليوم راه ماشي هو غدا. دونك خدم على راسك باش ترياليزي لي زوبجيكتيف ديالك. دونك تبارك الله عليكم، الله يخليكم. قراو مزيان، راه ما كاينش شي حاجه احسن من القرايه. دونك نشوفكم في فيديو جاي ان شاء الله، ولا في لايف جديد ان شاء الله ابخي ان شاء الله. دونك السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.